رجلي على رجلك نمشي وتيطلع النهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم القمر، يدي على خدك تينشفوا مواجو البحار، اجي داويني اجي يا العمر. السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كنتمنى يا رب كاملين تكونوا بخير وعلى خير، بالصحيحه وبالعافيه وضوء العوينات ان شاء الله. غتسمعوا شوية ديال الصباح داير مع المياه، كنتمنى انكم تقبلوا على الجودة ديال الصوت. المهم البنات، تحت الطلب ديال بزاف ديال الاخوات بغاو جولة في المطبخ ديالي. كنت سبق لي شاركت معكم جولة في المطبخ ديالي القديم اللي كان في دار الكرا، ولكن اليوم غادي ندير معكم جولة في المطبخ ديالي ديال الدار ديالي. الحمد لله ربي سهل عليا وتنا درت الكوزينة ديالي. غنشارك معكم جولة خفيفة، وتعطيوني الا كانت عندكم شي اقتراحات تخليوها لي في التعاليق، وغادي نشارك معكم ان شاء الله كلشي في هذا الفيديو. المهم البنات، هنا عندي هنا واحد ثلاثة المجوره. هذا المجر الاول دايرة فيه المعلقات، هاد المعالق الكبار، هذه ديال الفران، هاد القراده حيت الا خليتها كتطلق ليا الغموله. هاد المجر الثاني دايرة فيه داكشي اللي خاص بالعطريه، هادو الكبار دايرة فيهم الراوز والبلبوله وداكشي، هادو دايرة فيهم داكشي اللي قليل، الزعتر، المهم داكشي اللي قليل. صراحة جاو زوينين ومنظمين، عطاو واحد ديكور زوين للمطبخ. وبالنسبة للمجر الثالث دايرة فيه مقايل. وكيف كتشوفوا البنات، شاركت معكم هاد ثلاثة ديال المجوره واشنو منظمة فيهم، وجا فوق منهم هاد الفران اللي encastré اللي فايت ليا شاركت معكم كلشي في القناة. اللي باغي اي استفسار يمشي يرجع للقناة، غيلقى واحد الفيديو مفصل على هاد الفران وتجربتي معاه. وهنا في الفران جات هاد العيبه، الصراحة ما دايرة فيه غير شي حاجة اللي قليله، دايرة فيها المقله ديال البغري، هادو ديال الفران، وهذا الالومنيوم والسلوفان. وهنا البنات جا هاد البلاكار من الفوق داير كامل، ان شاء الله دابا نحلو نوريه معكم. هنا جا هاد الفرن encastré، تا هو فات ليا درت لكم فيديو عليه مفصل. هاد ال encastré ديال بيم صراحة صدق ليا واعر، كنصحكم زعما الا جابوه، بالنسبة للثمن ديالو مناسب وزوين الصراحة. هنا دايرة هاد القريعات ديال الزيت كيف كتشوفوا، هنا هاد الخابيه ديال الماء، هنا هاد العيبه خديتها كندير فيها هاد الشبكة اللي باش كنغسل المعينات، وهادي كنخلي فيها غير الكيسان اللي كنستعملهم يوميا، ما كنجمعهمش كنخليهم. وهنا جات la machine à laver، هنا ان شاء الله شي غندير لكم عليها فيديو خاص. وهنا جا هاد المجر اللي خاص بالعطريه كيف كتشوفوا، هادو خديتهم البنات من ايكيا، راه غنيين عن التعريف صراحة، كيجيو واعرين. وهنا كذلك درت هادوك المنظمات اللي دايرة في المجر، درتهم حتى هنا صراحة نفعوني بزاف بزاف. هنا دايرة هاد الطراب اليدوي، هذيك الجراره ديال البيتزا، المهم داكشي اللي شوية طويل. وهاد المجر البنات قسمتهم، هادو ديال المواعين اللي كنستعملهم يوميا، يعني اللي كنخدم بهم يوميا درتهم هنا، كنقسمها ليا مول الالومنيوم صراحة نفعاتني، دايرة فيها هاد قاسمة فيها داك الشيء اللي كنخدم به يوميا. هذا اللي تحت من لافابو، ما ديرش على هذا اللي مغطي هذاك الزيت العود، غطيته باش ما يديرش ليا. هنا هاد البلاطو ديال البيض، هاد البرمول الكسكاس، وهنا دايرة هاد المنظم مواد التنظيف. شوفوا البنات شنو دايرة هنا هاد الباندا على حساب ولدي باش ميبقاش ياكل ليا المجوره. وهنا البنات هادو ديال الدقيق، هادي وحده دايرة فيها القمح، وحده دايرة فيها الفورص، وهذه اللي هنا دايرة فيها الفينو. وانا حاطه الكوكوط وحاطه هذاك الطاجين. وبالنسبة لهاد البلاكار الاخر ففيه غير القصريه والصينيه، هنا كاين اتاي والسكر والسنيده، الزيت العود وزيت لوسيور، المهم داكشي اللي تا هو كنخدم به يوميا. اما بالنسبة للبلاكارات اللي الفوق. فدايره فيهم داكشي اللي ما كنخدمش به يوميا. تما البرارد ديال الضياف وهذاك ديال الكيكه، هذاك الكيسان ديال العصير، المهم داكشي ما فيش استعمال يومي، حيت عالي عليا البنات بزاف. هنا دايرة الطباصل، هذاك الطاس ديال القهوه، المهم داكشي اللي ما كنخدمش به يوميا. هذاك الشيء اللي كنخدم به يوميا حاطاه حدايا قريب لي. هنا البنات كندير فيه مواد التنظيف، عفوا المواد ديال المواد الغذائية اللي كتكون عندي زعما كثيره، بحال دابا السكر دايرة داك بزاف دايرة تما. المهم داكشي اللي ما كنخدمش به ديما، المهم اغلبية تما كندير المواد الغذائية و papier hygiénique. ها انتم البنات هنا papier hygiénique، هنا واحد الكاسرونات باقيين جداد عمري ما خدمت بهم. وهنا دايرة هاد les moules ديال الكيكه كاملين جامعه تما الغرابال، المهم داكشي اللي ما كنخدمش به يوميا. هادشي اللي كاين البنات، شاركت معكم كلشي بالتفصيل، وكنتمنى البنات اللي عندها شي فكرة ولا اللي عندها شي اي استفسار اي حاجة تخليه لي في التعاليق. وهاد الشارجه جا هكا كبير في الكوزينة، دايرة ليه هاد ال rideau حيت الشميشه مع الجوج البنات كتكون واحد الشمس اللي هي قاصحة بزاف، داكشي علاش درت لي rideau. وهنا كنشوفوا هنا كاين البوطه، قلت ان شاء الله من هنا لقدام نثقب ليها ونحطها في الشارجم باش تبقى لي هاد l'espace خاوي. المهم البنات ها نتوما كلشي على عينيكم، داكشي magnifique. المهم البنات شاركت معكم هاد الجولة خفيفة ظريفة في المطبخ ديالي، كنتمنى ان يعجبكم المطبخ ديالي، وكنتمنى كذلك اللي عندها شي فكرة او شي حاجة تخليها لي في التعاليق. انا ان شاء الله هنا باغا ندير واحد الجليسه ان شاء الله ملي غنديرو غنشارك معكم، حيت دايرة هنا التلفازه باش نوليو ناكلو هنا ونتفرجوا هنا. وبالنسبة للثلاجه اللي غيسولني فيها، الثلاجة القديمة ديالي خاسرة، يلا غنشريو ان شاء الله ثلاجه جديدة ونشارك معكم ان شاء الله كلشي. يلا البنات كانت هذه النهاية ديال الفيديو ديال اليوم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما.